فهم قال لك سي با لا بين باش انت الى حشمات فهمتي الى حشمات ان باش تحكي ما عجبك هو لا انت خايفه منه لا لا ما بغاتش خايفه منه اذا فاتيتو ميم جو بون فيو كا مانيش ما نجمش نكذب عليه ولد الناس سي با سا ما تقدر تكذب من حق عليه باش مثلا علي العبد تكرهني خليني هكا عاد العبد تحبني خير ما نقعد معاه ونمثلوا على المثلوا على بعضنا وقت اللي باش نكتب نخرج الاسبوع الجاي اللي بعده بسلامه فهمت انا حقك ما خد راهم قالت خير ما شنو ما عندش نحكي معاه اعطيني شنو باش نحكي معاه انا عبي. انا موضوع باش نحكيو فيه ما كاينش فماش ما نجمش سي با سا فضلك وين هو شو دق عليه ما عرف قال لك اشنو خديتي باش نطول لك شعرك انا شرب حليب الغوله حليب الغوله اشنو صار اطول لا تفوت لا تفوت عبد المغيث ايش اش بك غادي ها مش بحضينا كان عندي دروم من التعب مش تقضى من التعب شو بدك فيه؟ فمش كده نرى فما برشا عبيد فما برشا عبيد ما عم الاكستنشن تبع فما ما عادش نحكي والناس كده بعضنا ما عندها ما فماش كان اكستنشن تاع انا عادي نبدا واحد يقول لك مع العبيد ما شفتش شعر طويل ما تاخذوش حساسيه ما عندها نعمل كده كريب جيب لي سكين تعمل له هيك هاي هي عم تحبها هي بدها تقتله طيب ضمك طيب اسمي بس هذا تاني ايه صوتها هيك وبس يي علينا لسه دودة ان شاء الله